الرحيم وبكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعافية في الأبدان. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات cuisine شوش. عندنا غيبة وعندي برشا ما هبطلكمش حتى فيديو. اليوم جيتكم فيديو قصير على الاخر، خفيف ظريف، فرحانة به برشا. الله غالب ظروف ما سمحتش اني نصور معاكم فيديوهات والكل، اما فرحانة برشا بالفيديو هذا خاطر باش نوريكم جهاز بنتي. عندي معون متاع بنتي مخبي ملي عمرها، باش نحكي لكم صدقوني ملي عمرها جمعة. ذكرها كي ولدت بنتي عمرها جمعة، جبت لها أمي معون، جبته توا خاطر توا ما شاء الله بنتي باش تعمل 5 سنين، باش تلعب بيه وباش تفرح بيه في العيد. حبيت نتشاركوا معاكم، إن شاء الله يكون الفيديو متاع اليوم يعجبكم وينال رضاكم. وبالطبيعة كل واحدة عندها بنوتة كبيرة إن شاء الله تفرح بها، وصغيرة إن شاء الله تكبر في حفظها ودلالها وتفرح بها. وكيف ما فرحانة أنا بنتي كل يوم تكبر قدام عينيا بشوية وتعاون فيا والكل، وفرحانة بها الحق. إن شاء الله كل واحدة زاد عندها بنية تفرح بها وتكون ونيستها في الدنيا وتكون فراجلها في الآخر. هذا معون بنتي اللي ملي عمرها جمعة، ولدت عمرها جمعة، جبته لها أمي وقتها كي ولدت قريب عيد كبير. توا ما باش يجي العيد الكبير قلت خلينا نجبدهم لها تلعب بهم وتشيخ بهم، خاصة هي مغرومة تقولي ماما نحب نطيب معاك، نحب نعمل من عرف شنو. دوك جبتهم لها باش تعمل بهم جو، نكمل لها شواية صغيرة وتولي أمورها 5 في العيد إن شاء الله. إن شاء الله اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك، فعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. ما تنساوش ال like المزيانة، كومنتاراتكم المزيانين اللي بالطبيعة إن شاء الله يشجعوني باش نعاود نرجع نعمل فيديوهات ونجي ونرجع معاكم. مثل غالب مثل مش عليا إن شاء الله عن قريب تو نرجع. شوية ظروف وشوية صحة ومرض والكل ما نجمتش نصور معاكم. إن شاء الله نرجع معاكم عن قريب، وبسلامة. استمتعوا بالفيديو. أيام عمري اللي فاتت علشانك عشتهم، وسنين عمري اللي جاية علشانك حشتهم. أيام عمري اللي فاتت علشانك عشتهم، وسنين عمري اللي جاية علشانك حشتهم. عاوزاكي تبقي شابة وعينيا يخدموا، عاوزاكي.